هيطلعوا. ايه ده مين هيطلع؟ الدبدوب ماشي فين اهو؟ هيطلعوا. شايفين حاجه؟ هيطلعوا. شايفين حاجه؟ وراح فين؟ لسه شايفه دلوقتي. مين ده؟ في دب قد كده طب ايه؟ كنت بجري وراه. فين ده يا عم؟ انت مالك بس؟ ايه بس ايه؟ ايه مالك؟ في دب بقول لك دب. فين الدب ده؟ دب قد إيه؟ كده. ماله بقى؟ كان بيجري وكنت بجري وراه مش تعالى عارف ورا بعيد عننا نط في النيل ولا ايه يا مش عم. انت عارف. هتسيب نفسك ولا ايه يا عم؟ شكله نط في النيل. لا ما فيش حاجه نط. وقع دي. دي ما فيش حاجه. دي وقعت دلوقتي. دي مفيش حاجة كانت وقعت. موجوده في النص دلوقتي وقعت. لا انا لسه شايفها دلوقتي موجوده ما واقفه فيش كده. حاجه اصلا. كانت واقفه كده. هي اصلا ما فيش حاجه اصلا. والله كانت واقفه كده يا حاج. بسم الله الرحمن الرحيم. ما فيش حاجه يا عم. هي كانت واقفه كده ما وقعت. فيش حاجه واقفه اصلا. هي عصايه اهي. فين عصايه ايه؟ احنا مش شايفين اهي. حاجه. لا اله الا الله. انا عفريت دول ولا ايه؟ الناس اتجننت. يا عم اتجننت ايه بس؟ انا هجننك دلوقتي. اقفي بقى يا بنت انت. ايه يا عم فين؟ بص انا من شويه كنت معدي من هنا ايوه. لقيت الخشبه دي موجوده نفس المكان اللي هي فيه. بعد كده لقيت طلع من جواها كده دب. طلع يجري ورايا قطع نفسي من الجري. قطع نفسي من الجري. وبعدين بقى يا عمي ايوه. لما جري ورايا وقطع نفسي. فبص انا فكرت حاجه كبيره لقيته حاجه صغيره قلت بقى ده انا همسكه اروق عليه. فرحت طلع اجري وراه اجري وراه اجري وراه نط في النيل. وبعدين بص وقع تاني. شايف مش راضيه عن الكلام. الخشبه السحريه مش راضيه. مش راضيه. دي اسمها خشبه سحريه بتطلع دباديب. بتطلع دباديب بالظبط كده. ملبوسه. كده انت بدات تفهم الموضوع. معلش هي ملبوسه. ربنا يستر علينا. ملبوسه صح؟ ارجع بالواد بس انا معايا الواد. خليك انت معايا. اسمك ايه؟ ارجع بالواد خليك معايا انا. اسمك ايه؟ خليك معايا انا. مالكش دعوه. محمد خايف ليه؟ ايه؟ محمد خايف ليه؟ وانت مالك؟ انت خايف ليه؟ مش محمد شفت محمد شكله شاف الدبدوب يا حاج. لا شفنا الدبدوب. شفنا الدبدوب. ايه شفنا الدبدوب. شفنا الدبدوب. اهو حلو. هيطلعوا. هيطلعوا. ايه ده مين هيطلع؟ الدبدوب. ماشي فين اهو؟ هيطلعوا. شايفين حاجه؟ هيطلعوا. شايفين حاجه؟ يا مودي وعم كريم اهم حاجه ما تزعلوش مني. حبيبي تمام يا باشا. هو في النزيع؟ تمام. زيع يا باشا. كويس. هيطلعوا. ايه ده مين هيطلع؟ الدبدوب. ماشي فين اهو؟ هيطلعوا. شايفين حاجه؟ هيطلعوا. شايفين حاجه؟